بسم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبت لكم بركوكس اكسبريس في الكوكوطة. واش نسحقو؟ نسحقو طرف تاع الدجاج، البصل، الحميصه، حبه حار وزوج حبات قرعه. وهنا عندي شوية فول مدشش كان في ال congélateur و les épices، عندي راس الحانوت، فلفل عكري، فلفل حار وفلفل كحل وشوية قرفه والملح. الان نشدو المكونات تاعنا نروحو نديروهم في الكوكوطه. بلا ما ننسى اليوم هنا استعملت المحمصه تاع ماما. ندير الزيت في القدرة ودرت ال morceau تاع الدجاج تاعي يتقلى، نديرو يتقلى شوية في la cocotte، ونروح نقطع البصل تاعي ونحطو في ال hachoir. نحيت شوية في ال hachoir، والان نضيف البصل للدجاج والزيت تاعي اللي راه في la cocotte، نخليهم يتقلاو شوية ونزيد لهم شوية concentré tomate اللي نسيت ما ذكرتهاش مع المكونات. نحط الحميصه تاعي congelée، عندي هنايا فول مدشش congelé، قلت لكم بلي هذا بركوكس اكسبريس، جبدي كلش من congélateur ورمي في القدرة. ندير هنا les épices تاعي، فلفل كحل، فلفل عكري، فلفل حار وشوية راس الحانوت والملح. نحط كلش en même temps في القدرة، نخليهم يتقلاو شوية ونعسهم باش ما يتحرقوليش les épices. كي يتقلاو لهنايا نروح نضيف الماء، كمية نمرق حسب الكمية تاع المحمصه اللي راهي عندي. نخلي كلش يتحمص شوية في la cocotte، نغطيها، نغلق la cocotte ديالي باش la sauce تاعي طيب لي rapidement. عندنا بركوكس اكسبريس لازم كلشي يوجد في وقفه. كي تغلي la cocotte تاعي وتبدا الصفاره تاعي تصفر، après واحد 10 minutes هكذاك نفتحها ونزيد المحمصه تاعي. هنا نروح نقطع القرعة تاعي، القرعة نرميها مع البركوكس باش ما تذوبليش في la cocotte، au moins باش يبانوا لي شوية تاع الخضر. الان شوفوا الصفاره تاعي عندها presque واحد 15 minutes ملي راهي تصفر. فتحتها، رميت القرعة تاعي ورميت البركوكس، خلطوا هكذا شوية البنات، لازم تخلطوا parce que نعرفوا toujours بلي البركوكس يلصق في القدرة، لازم تخلطوا حتى يغلي مليح. غطوه ومن داك عاودوا فتحوه وبقاو تحركوا تحركوا باش ما يلصق لكمش البركوكس لتحت في ال fond تاع القدرة. خلاص هاوليك بركوكس تاعنا راه واجد بالصحة والهنا. راني نسقي فيه، شوفوا البنات كيفاش فيه رمشه عين فيه وقفه وجدنا بركوكس. وشكون كيما انايا كي تشوف شوية شتيوه شوية برد تروح directement دير بركوكس ولا اللوبيا. اليوم درنا هاد الوصفة التقليدية القديمة بزاف، بالصحة والهنا وشهيتكم في الجنة. وان شاء الله يا ربي هذا البركوكس اكسبريس يعجبكم. البنات درتو بالمحمصه ماشي بالبركوكس تاع اليد، ولكن صدقوني جا بنه ولا اروع.